أذكر الله وصلوا على النبي. يقول يا الله يا معتق رقاب المؤمنين، تعتق رقبتي يا إله العالمين، من نار كل للعذاب مجهزة أنا دخيلك، دامك أرحم الأرحمين، تغفر ذنوبي كلها وتبيحها أنا وأبوي وكل ربعي الأقربين. في يوم ما ينفع حلال ولا ولد، ولا عاد فيها لا يسار ولا يمين، إلا حساب حسن منتوج العمل، ولا شفاعة سيد الأمة لمين. لأني بشر وأخطي وشيطاني قوي، وهنا ملايكتي ما فوق المنكبين، تكتب ولا يخفاك منها ما كتب، واخشى الزلل بالهرج ولا باليدين، فاغفر خطاي ولا تواخذ زلتي، ولا تفرح بي عيون الشامتين. واطلق لساني لو وقفت موقفي، والناس فيني مبصرين وسامعين، كل يقول ان ابن سمحه لو وقف شاعر عسى يفدون هالمستشعرين، فلا تخيب ظنهم فيني، وانا ودي بكسب الطيب عند الطيبين. ما عليكم زود. واليوم ذا يفرق عن ايام السنه، لا والله الا فرق عن بعض السنين، يوم اجتماع الناس من كل الديار في حفل تكريم اكبر المتكرمين، حفل العرابي ومدحته فاسمعوا المدح في سعيد بن يحيى يزين، شيخ انفرق بالفعل عن شيخ الختم واخذ مديح الاولين والاخرين. شيخ انفرق بالفعل عن شيخ الختم واخذ مديح الاولين والاخرين. جوه عطوه العلم في موت الظنا والعلم شين، ومن يجيب العلم شين، فوقف مواقف الشرف والمرجله، وشمر عن الساعد وقال الله يعين، انا جملها والعزاوي كلها دوني، وانا سعيد ذباح السمين، علاقتي بالله تطول شاربي. وقف مواقف الشرف والمرجله، وشمر عن الساعد وقال الله يعين، انا جملها والعزاوي كلها دوني، وانا سعيد ذباح السمين، علاقتي بالله تطول شاربي، وفعلي مع الانساب فعل الغانمين، بحتملها من بزيي والعوض عند الكريم اللي يعين الصابرين. وكفكف دموع اخته وسيل دمعته، كفكف دموع اخته وسيل دمعته، ثم ضحك وتبسم ولو قلبه حزين، واخذ يدين الجاني. علاقتي بالله تطول شاربي، وفعلي مع الانساب فعل الغانمين، بحتملها من بزيي والعوض عند الكريم اللي يعين الصابرين. وكفكف دموع اخته وسيل دمعته، ثم ضحك وتبسم ولو قلبه حزين، واخذ يدين الجاني وسلم عليه، ثم قفل الموضوع والدعوة بحين. هذا الكريم نعد واصحاب الكرم فوق الكرام الا اكرم من الاكرمين، وهذا الشجاع نعد واصحاب الظفر فوق اشجع من اللي للوغى متقدمين، وهذا العزيز ومن يعز خالقه يموت ما ينذل ويطيح الجبين، وهذا الحليم اللي بحلمه يقتدى ويدرس بحلمه على المتعلمين. يا قيس بن عاصم زمانه وامته، قيس بن عاصم واحد وصاروا اثنين، يا وائل الهمه ويا زير القى، يا الشام خلي لا تهان ولا تهين، يفدون كل باع والدم وشرى، واللي من رقاب الذوي مسترزقين تجار، يفدون كل باع والدم وشروا، اللي من رقاب الذوي مسترزقين تجار، من دم الذوي لكنهم من الاجر ومن المدايح معدمين، مقدمين في بنوك المملكه لكنهم بين الرجال موخرين، مقدمين في بنوك المملكه، مقدمين في بنوك المملكه لكنهم بين الرجال موخرين، لا هم خذوا حق القصاص ولا عفوا، ما غير الله العفو متسولين، بين الدراهم ياكلون ويشربون، لا شك من بين العزاز معزلين، ولا انت يا كعام معضلة الدهر يمطن خلف فزعه كعام العايلين، ضميت الكل فزعه تبي ميرادها فسقيتها الوقفه وصدرك رافدين، وعلمت بان العفو خير من النصر، وقبلت ما دبرت بين المدبرين، ويقنت بان العمر تالي هالفن، هذا اليوم في الدنيا وبكره راحلين، وضميتها منا ومنا كلها، وكسبتها يا محزمي دنيا ودين، وجملت قحطان العريقه لانهم من سالفه الدنيا وهم متجملين، قوم مواقفنا مثل شمس الضحى، ولا يجحد الوقفات غير الظالمين، من المهادي لين ابو يحيى وحن، من المهادي لين ابو يحيى وحن، الفايزين السابقين الغانمين، وانصار في فعل الجميل مداحمه، حنا على كسب الجميل مشببين، اذا بطشنا جهر وعمد، وعند العفو نعفو وحنا قادرين، نعد صفوف الاوايل كلهم حنا على صف الاوايل الاولين، حنا قحطان العاربه بنسابنا وامجادنا يشهد لها المستعربين، واخر مثل لشيوخنا وابطالنا سعيد بن يحيى عزيز المنسبين، قدره مع الشيخان، قدره مع الشيخان شيخان العرب، مثبت ما بين عين وبين عين، يدعي لها اصحاب التقى واهل النقى، الصادقين الراكعين الساجدين، وترفع لها البيضاء وتبقى ناصبه، من الثرى حتى حدود الفرقدين، وهديته من خالقه جنة عدن، هذا جزاء الإحسان عند المحسنين، وهديتي باسم الحي نسري، قصيد تنتذه العقول الحاضرين، وزود عليها. حبة فوق الخشم، وقدامها سيف صقيل وبندقين، وبنتي اللي كبرت وصارت مزوجة في تعاملي بالمملكة وبالشاهدين. هديتي باسم الحي نسري قصيد تنتده العقول الحاضرين، وزود عليها حبة فوق الخشم، وقدامها سيف صقيل وبندقين، وبنتي اللي كبرت وصارت مزوجة في تعالني بالمملك وبالشاهدين، وخذها هدية والهدية ما ترد، الله يشهد والخلايق شاهدين. هذه هدايانا مقابل موقفك اللي رفع راسك حطان القالطين، مثل الرجال اللي بهم دم ودسم، كل يحس انه البو يحيى مدين. فعساك ما تحتاج فزعة الردي، والله يعيدك من شرور الحاسدين، والله يعيضك في الفقيد ويرحمه، ويقر عينك في البنات وفي البنين، ويلبسك ثوب الستر والعافية، ويجعل عيالك كل ابوهم صالحين. يلا وحنا لك نمد كفوفنا فجب دعانا يا مجيب السائلين، يلا وحنا لك نمد كفوفنا فجب دعانا يا مجيب السائلين. تبقي قبايلنا تحت حكم الملك، وتمنع بلدنا من شرور الطامعين، وتذل بشار الاسد وتلحقه بمعمر وحسني وزين العابدين، وتكثر من امثال ابو يحيى سعيد في صف قحطان وصفوف المسلمين، وتكثر من امثال ابو يحيى سعيد، وتكثر من امثال ابو يحيى سعيد. على الطلاق ما يجيني. تكثر من امثال ابو يحيى سعيد في صف قحطان وصفوف المسلمين. هذا دعانا يا مجيب المندعة، فلا ترجعنا يا ربي خايبين. 70 بيت كاملة ومكملة، بديتها وانهيتها في ساعتين تمت، وصلى الله صلاة دائمة على ختام الأنبياء والمرسلين، وسلامتكم.